مقطعنا اليوم يا شباب عن صبية اسمها جودي. اللي ما بيعرف جودي، هي مشهورة على الانستغرام، برنامج الانستغرام هي مشهورة عليه. عم تطلع تتمسخر على الحجاب والنقاب، وعم تتمسخر على هالعالم هيك شراوي غيره، عم تتمسخر يعني بشكل عام على الوضع اللي صاير بسوريا اللي الكل بيعرفه. يا جماعة سوريا صايرة عبارة عن بسطات، كلها بسطات بسطات. بعيدا عن جودي، كبوا جودي، شوفوا اللي جنبها بتقول لك بالي، يعني بتقول لك بالي بقرف، يعني هي ما بتلبس بالي على الاساس. في نقطة هون انه هي المنطقة اللي عم يصوروا فيها هي اسمها شارع الثورة، عندنا بسوريا اسمه شارع الثورة بكل بساطة. انتوا شو عم تسووا لكم بشارع الثورة؟ يعني معلش انتوا شو علي الحلال عم تشتروا من البالي؟ علي الحلال، انا بحطكم بذمتي، الدنيا رمضان على فكرة، انا صايم هلا الدنيا رمضان وبحطكم بذمتي، انا قاعد تشتروا من البالي. 4 ب10 تعال بضاعة تركي، بضاعة يوناني، يعني بتقول لكم ب 8000 ما شاء الله، 4 ب10، 5 ب2، ب3، تعال جرب، بتقول لكم تعال جرب، شو بده يجرب الواحد يعني؟ ما شاء الله بتعلي صوتها بالشارع كمان، تعال جرب، تعملون اعلان للعالم والله. لكن المشكلة اني ما عم بحسن اقوي لك اللهجة، الدنيا رمضان انا صايم مشان ما افطر عليك. 4 ب10 تعال جرب، بضاعة تركي، بضاعة يوناني، يعني كثير كثير الشوارع صايرة حلوة. شوفوا شوفوا طورنا يا جماعة. هون هي شو عملت جودي؟ فتحت كاميرا عم تصور حالها، عم مرقت مرة مثل ما شفتوا انتم، مرة محجبة ومنقبة مع بعض ماشيين، ماسكين ايديهم بعض ماشي، عملت لها وحدة هيك زمنت عليهم، شو قاعدة بتقول لك؟ شوفوا شوفوا التطور اللي عندنا هي، بس هي في براسها شو؟ انه مو تطور، لا، انه نحن متخلفين عم نتراجع، لابسة انه منقبة فهذا تخلف يعني عندها هي. والله انت انك ما بديش احكي عليك اي شيء، المشكلة صايم صايم قديش كم مرة صرت قايل صايم انا هلا من اول الفيديو لاخره؟ كثير مو اسكندر؟ خلص. طبعا بعد هذا المقطع هي نشرته انه نحن تطورنا تطورنا، صورت المنقبة والمحجبة، طلعت بفيديو عم بتقول انه لا انا ما كان قصدي انه شو صورهم او اني اتمسخر عليهم. ورجيني المقطع اللي طلعت فيه عم تقول انه انا ما كان قصدي اتمسخر عليهم ولا كان قصدي اني صورهم. شي مسا الخير. مسا النور والفل والياسمين وال ها؟ لا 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 ما بديش بس الله لا يمسيكي بالخير. لا نسيت حالي انا يا زلمه. لا معكم جودي. والله تشرفنا، شو نسوي لك يعني؟ شو معكم جودي يعني؟ شو نعمل نحن؟ والله نوقف لك يعني؟ لا. أنا من فترة، نحن بسوريا بعد ما تحررنا، صار في عنا بضاعة أجنبي، تمام؟ لحد هون تمام. نحن بتقول لك بعد ما تحررنا، يعني حتى هي عم تقول لك انه نحن تحررنا، انه كنا مأسورين وتحررنا. طب شلون انت عم تتمسخر عليها على المحجبة؟ لك مشكلة تضاد عم بيصير يا اخي، ما حدا في اخي، كفي كفي يا اخي، والله فكنا من الهبايل، كفي لك. فأنا ماشية بالطريق، أنا مثل ما قلت لكم إذا بتفوتوا على صفحتي بتلاقوا إني أنا بصور أي شيء عفوي، فأنا عم صور بس عم بحكي إنه سوريا صايرة كلها بضاعة أجنبي وكلها بسطات أجنبية وكلياتنا عم نشوف هالشي بنزلتنا على الشوارع. فبالصدفة أنا ودايرة الكاميرا، أنا بالشارع واقفة، يعني أنا مالي مهيئة شيء، لا معي أدوات تصوير، فاتحة الكاميرا وعم صور، مرقت خالته منقبة، تمام؟ ملعوبة ملعوبة خالته منقبة يا أخي، مؤدبة يا أخي، الاحترام عم يشر من وشها يا أخي، عجبتني خالته منقبة. تمام. فانا شو عم اقول؟ انا بطريقه تصويري بعمل zoom وبعد، فعم اقول شوفوا تطورنا يا جماعه، واني حديثي كله عن البسطات. لك اني بسطات، ما انت حطيت zoom عليهم تميتك راحتي، اني بسطات. لك انت والله انك كذابه، انا بحطك بذمتي انه انت عم تكذبي علينا، انا الدنيا صيام وانت كذابه، بحطك بذمتي انا. تمام. انا لا جبت سيره منقبه ولا سيره محجبه، انا اهلي محجبين وانا ستي منقبه. شو بيفيدني اذا ستك منقبه وامك محجبه وانت لمين طالعه؟ طيب انت لمين؟ انت okay، انت لا اكيد لاهل ابوك، لكن ما فيش غير هيك. فمرقت خالي منقبه وانا عملت zoom، بس عم بعمل zoom على الشيء، على البسطات. انا كل موضوعي عن البسطه، يعني انا لو بدي احكي عن منقبه من الاول بحكي انه انا اليوم بدي احكي عن الحجاب، بس انا كل حديثي كان عن البسطات. حاجه كذب لك، حاجه كذب، كيف تحريشك شو عم تكذبي علينا؟ لك اتقوا الله يا زلمه، الدنيا رمضان، اتقوا الله شوي فينا. يعني انت فتحت الكاميرا هيك وتمتك لحقتيهم وحاطه zoom عليهم، يعني عم تقولي شوفوا التطور. لما بدكم تمشوا بالسيارة انتبهوا انه في حدا ماشي، يعني بطئوا شوي بعدين امشوا. يعني انا مو طبيعي طالعه من بيتي متحممه وكاويه ثيابي يصير هيك فيني. والله هي خرج تنتقد الاوضاع بالبلد وتنتقد العالم، والله شبه الصوبيا، شبه بولي الصوبيا. علي الحلال صاحبي بحط لي المقاطع ابو اسكندر في احلى مني، لكن بيلبس احلى منك وارتب منك. والله انت وعيك انت جبتيهم من البالي هدول. انا هلا اذا بتمرقي من الطريق قدامي بقول عنك ان انت جبتيهم من البالي، انا ما بصدق انه هدول جداد. واكيد البالي. اكيد اكيد انا خلص طلع اللعب. يعني مرقت سيارة بدون شفقة وبدون رحمة عبتني طين. يعني ما بعرف شو احكي، يعني زعلت لي صباحي، يعني انا هلا انتزع صباحي من وراك، راجع على البيت حرفيا هون ما بعرف. سوريا الوضع بجنن. لك اخ ما تطلعي لي كراك بسيارتي يا محمد، كون في طبة المي هيك طين ويسعد الله حطك ودعس بالسيارة، والله لطشك تطريش غير عبديك من فوق لتحت، هو بوسخ لك البوط انا لوسخك كلك علي. ان شاء الله بتطلعي لي، انا بعرف جامعتك على فكرة، هي جامعتها شو كان اسمها يا شباب؟ هي بتدرس هي بجامعة لك بساب البرامكة بسانة عند قريبة من سانة، ما بعرف شو كان اسمها هي الجامعة والله نسيتها، بس اللي هو بعرفها للجامعة انا، وانا الله رح اروح اوقف لك هنيك انا علي الحال غير اطرشك تطريش من فوق لتحت. سلامات يا جواكي.